السلام عليكم اخي. وعليكم السلام. خويا حنا دابا ركبنا معك. نعم. كسائق مهني ديال الطاكسي صغيره. نعم. بغينا نعرفوا المعاناه ديالكم هنا في مدينه مكناس والمشاكل اللي تتلقاو نتوما كسائقين مهنيين ديال سيارات الاجره الصغيره. نعم، أنا كسائق سيارة أجرة من الصنف الثاني في مدينة مكناس، معاناة كثيرة وكثيرة بزاف، ما عرفت منين غادي نبداكم. مشكل بزاف، لا إله إلا الله، الحقوق ديالنا مهضومة، ولا إله إلا الله محمد رسول الله. حنا دابا أنا مثلا كسائق مهني كنوض كنجي مع 8 د الصباح، كنبدا الخدمة ديالي 8، كنسالي مع 12 الليل لوحدة الليل، يعني حسبها شحال من ساعة، يعني راه ما كاينش اللي كيخدم بحال هاد الخدمه هادي. وحنا كنشوفوا عاوتاني باش نصوروا الروسيطه لمول الطاكسي ونديروا البنزين اللي هو زاد غلا علينا في هاد الايامات. وش غنقول لك، لا اله الا زائد عليك الضمان الاجتماعي، بطاقه السائق المهني خصك تخلص، وعندنا ديون متراكمه، والسائقين مساكين مقهورين ما قادرينش يخلصوا، ما عندنا تغطيه صحيه، داروا لنا الديون باش غنخلصوا حنا هاد الديون. منين ما عندنا طاكسي، ما عندنا والو، عندنا ورقه رخصه الثقه اللي عطاتها لنا العماله. ومن هذا المنبر كنشكروا السيد العامل عماله مكناس على المجهودات اللي كيقوم بها مع السائقين، وكنشكروا السلطه المحليه على المجهودات. وحنا راه لا اله الا الله محمد رسول الله. خويا بغيت نسولك، نعم، غادي تقربنا من الصوره، شنو بالليل باش تكون انت سائق مهني ديال طاكسي صغيره بالليل، شنو المشاكل اللي تتلقى والمعاناه اللي تتلقى مع المواطن بالليل؟ بزاف ديال المشاكل، كتكون غادي مهدد، كتركب الناس ما كتعرف شكون اللي كتركب معاك، وشي كيهضر معاك، شي يقدر يكريسيك، ديما مهدد. وربي كيدير لنا تويد الخير. وحنا الحمد لله حنا في خدمه الوطن والمواطنين، حنا كنديو المواطنين وساهرين مع المواطنين، خدامين بالنهار وبالليل، ولا اله الا الله. المهم الحمد لله على كل حال. وحنا كنطلبوا من هاد الموقع هذا طاكسي تي في انه توصل الصوت ديال السائقين المهنيين غير على ود التغطيه الصحيه. كاين مساكين اللي عندهم الاولاد والتغطيه الصحيه دايره عليهم ديون، وملي غيخلصوا هاد الديون هما بحرا ما قادرينش يتكافاو ثمن المعيشه اليوميه. كيف يعقل انك عندك ديون وما عندك لا طاكسي لا حتى شي حاجه، عندك رخصه الثقه وكتخدم على الروسيطه وكتخدم على المازوت؟ واحد المعاناه يرثى لها السائق المهني، مقهور جدا، وهو الحلقه الاضعف. بغيت نسولك اخي. نعم. بحال دابا نديرو مثلا هذا اللي تيعطيك الطاكسي. نعم. اللي انت كسائق مهني تيعطيك الطاكسي. نعم. نديرو مثلا شحال تيقول لك تجيب ليا بالنهار ديال الطاكسي؟ وعلى حساب هو زعما هاد السيد اللي خدام معاه تيقول لي داك الشيء زعما اللي جاب الله. خذ حقك واعطيني حقي. ولكن معاناة بزاف، يعني راه الطاكسي معروفه شحال كتجيب شحال كتخلي شحال. وحنا عندنا السائق المهنيين تبارك الله كثارين والطاكسيات قلالين. والطاكسي في مكناس راه معروفه شحال الروسيطه ديالها. راه الناس اللي قايمين على الميدان وكيعرفوا الميدان هما راه كيعرفوا كل شيء. انا كسائق مهني ما عندي ما ندير، هادشي اللي عطا الله. هاد الخدمه اللي كاينه راه حنا كنخدموها. وبالنسبه لي انا راه عندي 2 وليدات، بنيه ووليد، وحنا هازينهم البركه ديال الله. وكنتمناو حنا غير المشكل ديال التغطيه الصحيه هو المشكل الاكبر. حنا كنعانيو بزاف وبالدراع باش كنصغروا المعيشه ديالنا وبالدراع. ولكن وكتجي باش تمشي للسبيطار وعندك وليداتك وتيقول لك وانت ما عندكش لامو، ما عندكش تغطيه صحيه، عندك ديون كتسالك. ومنين حنا غنجيبوا هاد الديون؟ راه ما عندنا والو، عندنا غير رخصه الثقه، ورقه وبطاقه مهنيه. كي غنديروا منين غنجيبوا؟ ما عندنا طاكسي، ما عندنا كريمه، ما عندنا حتى شي حاجه من الله. وكنشكروا
كنشكروا العمل على راسها عامل عملات مكناس على المجهودات اللي كيقوم فيها في هذا المجال. والله ينصر سيدنا، الله يشافي جلاله الملك محمد السادس، الله يطول لنا في عمره. وكنشكروا طبعا الجمعيات اللي كتناضل من اجل السائق المهني، وكنتمناو يكونوا خير من هنا لقدام. سيدي اسمح لي نقاطعك. نعم سيدي. دابا كاين بعض المواطنين نديروا مثلا هنا في مدينه مكناس بالتران الصغير، نعم. تيقول لك مور الطاكسي صغيره فاش تيلقاهم بثلاثه الناس ما تيوقف لهم، ما تيبغيش يسيهم. شنو تقول لنا انت كسائق مهني وتتمارس طاكسي صغير؟ انا كسائق مهني كنديماري الطاكسي ديالي على الصباح، كنتوكل على الله، كنخدم. كاينين ثلاثه كنهزهم، بجوج كنهزهم، ما عندي. هذوك الناس عاوتاني اللي في لاكار مثلا ولا في المحطه كيوقفوا، الله يحسن العوان، كيكونوا واقفين نص ساعه، كيوقفونا نص ساعه باش يمكن له يدي كورسه وحده، والمازوت غالي والروسيطه تابعاه، وعادي يشوف هو يصيطلو شي حاجه يحسن عوانو. كيدير مثلا جوج بلايص كيديهم في نفس الاتجاه، تيعاون راسو. هذا هو اللي كاين. اما المعاناه راه معاناه ديال سائق سياره الاجره من الصنف الثاني، معاناه يرثى حقيقه. وشنو النداء ديالك توجهوا لهاد الناس اللي مكلفين قطاع سيارات الاجره؟ شنو تقول لهم يشوفوا المعاناه ديال هذا السائق المهني؟ حنايا انا ما دخلت حتى في شي جمعيه، انا ما منخرطش حتى في شي جمعيه ديال قطاع النقل في مدينه مكناس. انا النداء ديالي لهاد الجمعيات والنقابات انهم يحكموا ما بين المستغل والسائق ومولا قريمه، يكون عمل تشاركي بيناتهم، كل واحد يدي حقه. هادشي اللي كنطالبوا، حنا كنطالبوا غير بالحقوق، ما كنطالبوش بشي حاجه ما كايناش ولا نديو شي حاجه ديال شي وحدين. المهم ولكن شكون اللي غادي يفصلنا في هذا الشيء هو السيد العامل عملات مكناس، هو اللي غيشرف بنفسه على القطاع السيارات الاجره في المدينه. والله يطول عمر سيدنا، والله يخلي لنا سيدنا، الله يشافيه. اخي نعم. اسمح لي نقاطعك. نعم. والله يشافي لنا سيدنا والله يحفظه لنا والله يشافيه. بغيت نسولك اخي. نعم سيدي. شنو المشكل اللي تتلقاو مع هذا النقل السري؟ تنشوفوا دابا ولاو شي طوموبيلات تيديو عباد الله نقل سري، بحال هكا تيغوت له بالتليفون، تيجي عنده ما تيهزو تيديه. بالنسبه للسيارات الاجره حنا خدامين قانونيين، وحنا غير سائقين خدامين، وهاد لي زابليكاسيون اللي كاينه بالهاتف غير قانونيه. والنقل السري التقليدي يعني اللي النقل السري التقليدي والنقل السري العصري هادو بجوج كيتحاربوا على الطاكسي. الطاكسي مسكينه راه المعاناه ديالها راه كتخلف القوانين ديالها، والسائق المهني راه خدام بقانون ديالو. وكنتمناو الجمعيات ديال قطاع النقل الطرقي، قطاع النقل الحضري ديال مدينه مكناس، انه يلقى حلول ويهضر مع السلطات، والسلطات راه دايره المجهودات ديالها، وهذا هو اللي كاين. السلطه راه قايمه بالواجب ديالها على اكمل وجه. ومن هذا المنبر تنشكروا الامن الوطني على المجهودات ديالو، وتنشكروا السيد عامل عملات مكناس، والله ينصر سيدنا والله يشافيه.